الو استاذ زين، خير والله، كيف الحال؟ اهلا وسهلا، كيف الحال؟ نشكر ربي سبحانه ونعمه. طيب الحمد لله. انا بداية سعيد بهذا الاتصال، وان شاء الله يتم هذا الاتصال يعني باتفاق جيد. لكن بس قبل المناظرة، في الحقيقة يعني انا احب ان نتكلم معك في بعض الامور هكذا، وبعد ان شاء الله نتفق في المناظرة. ومن اهم الامور التي انا اراها يعني هي موضوع ادعائك للكتب الثلاثة اللي هي ما هي العجوز، ما يجوز وما لا يجوز في نكاح العجوز، وكتاب آخر جهاد النكاح، ما أدري في كتاب ثالث يعني أنت عرضته. فأنا ما زلت مصر حقيقة، وهذه يعني أنا أسألك عليها الآن، تعطيني أين هذه الكتب، أو يعني مثلا تبعث لي الآن حتى على الخاص صفحة أو صفحتين من هذه الكتب، ممكن يا أستاذ؟ ولا يهمك، بس خليني اقول لك نقطه قبل لا نتكلم في هذا الموضوع. صوتك بيقطع بصوتك، اي مشكله؟ ممكن تقول لي أين هذه الكتب أو صفحات؟ يعني أريد صفحة واحدة من هذه الكتب الثلاثة التي حضرتك ادعيتها. تفضل أعطيني صفحة أو أرسل لي صفحة من هذه الكتب. حاضر، ولا يهمك. الكتب ليست مجانيه، الكتب لازم انت تشتريها. نعطيك رابط وتقدر تشتري الكتاب اللي تريده. هاي النقطه الاولى. يعني مثلا كتاب ما يجوز وما لا يجوز في نكاح العجوز، يباع هذا الكتاب؟ ايوه، هذا يباع. نعم. وين يباع؟ أين يباع؟ في أي مكتبة؟ انا اعطيك الرابط، ما هو مكتبه، هو من عمل المكاتب، يعني ليس موجود على المكتبه كما انت تريد يعني. طيب هو مؤلفه من المؤلف هذا الكتاب؟ مكتوب عليه كل شيء، ما اشتريته تجد كل الامور اللي انت هو مكتوب عليه في واحد من هذه الكتب مكتوب عليها تأليف الشيخ أبو الإيمان. من الشيخ أبو الإيمان هذا؟ ما فيش واحد اسمه الشيخ أبو الإيمان، ولا في واحد اسمه الإيمان عشان تكون كنيته أبو الإيمان يا أستاذ. ما هو أبو هريرة ما عنده ابن اسمه هريرة، ما في اسمه أبو هريرة عاد الإيمان يعني. لا، أول شيء اسمعني. أول شيء أبو هريرة هذا اسم معروف وشخصية معروفة أمام الجميع. أما الإيمان، لحظة بس. طيب أبو الإيمان هذا سموه على من؟ أبو هريرة سمي أبو هريرة لأنه كان، لحظة استنى بس لحظة، ثواني بس، ثواني بس أقول كلمة. أبو هريرة، اسمعني بس، لحظة بس. ايوه انا سمعك، اوكي. انت تستشكل على الاشخاص وعلى اسمائهم، انا مالي دخل هذا الموضوع خليني بس ارد عليك واوضح لك نقطة. ابو هريرة سمي ابو هريرة لان كان قطته الهرة يحبها وهكذا. لكن ابو الايمان هذا، من ابو الايمان هذا؟ هذه الشخصية غير موجودة. هل عنده محاضرات؟ امام مسجد ماذا بالضبط؟ ثم واحد من الكتب هذه اسمها البهيمة. أنا أتحداك الآن تعطيني عالم واحد أباح اتيان البهيمة. بالعكس، في حديث صحيح صححه الألباني وهو حديث صحيح، يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: ملعون من أتى بهيمة. ملعون، ما رأيك في هذا الحديث؟ ملعون من أتى بهيمة. وأتحداك تعطيني عالما واحدا قال، اسمعني بس، اسمع تحدي، ممكن تسمع تحدي؟ اسمع تحدي الأول عشان تجاوب عليه. انت لازم تسمعني بس. لا، اسمع تحدي وانا قاعد اعطيك الوقت. اسمع تحدي. اوكي، ما هو اتكلم معك انا بهذا تحدي كالتالي: اعطيني عالما واحدا قال ان اتيان البهيمة حلال كما تزعم انت في حلقتك، وهذا تحدي. لك عالم واحد يقول اتيان البهيمة حلال كما واعطيني حديث معها، واعطيني حديث او آية قرآنية. نشرت رابط ونشرت لا، ما لي علاقة بهذا. انا دخلت على كل الروابط، لم اجد شيئا. كثيرة جدا جدا جدا. لا، دخلت على هذه الروابط ولم أجد شيئا. طيب أعطيني حديثا صحيحا الآن يقول اتيان البهيمة حلال، حديث صحيح واحد. هو الآن أنت عندك اتصال تليفوني معي أو هي مناظرة؟ لا، مش مناظرة. قبل الاتفاق على المناظرة لابد أن أعرف هذه النقاط. يعني من أجل لك الحديث أنا حاليا أنا لازم أفتح لك يعني. افتح الآن، أعطيك وقت تفتح تعطيني حديثا صحيحا يقول اتيان البهيمة حلال. اوكي، لازم افتح الانترنت. فانت يعني افتح
افتح الانترنت الآن اعطيني. أمرك عجيب يا أستاذ زين. لا مش عجيب، لأنك أنت تدعي أن حلال جماع البهيمة حلال في الإسلام، وهذا كذب، هذا كذب، اسمعني يا حبيبي، مش موجود هذا، وأتحداك. احنا عندما نقدم، شوف لازم تفهم نقطة مهمة. عندما نقدم أي بحث للناس احنا لا نفرض عليهم، احنا نقول هذا البحث أمامكم وأنت تختار ما تشاء، تكذبني تصدقني أنت حر. لا هات الدليل، نصدقك لما تجيب الدليل الصحيح. أعطيني حديثا صحيحا يقول يجوز إتيان البهيمة. أنا الآن أريد هذا الحديث. أنت الآن ردت نكاح البهيمة صح؟ أعطيني حديثا واحدا صحيحا يقول حلال نكاح مش نكاحي طبعا، لا يجوز نقول عنها نكاح، جماع أو إتيان البهيمة حلال. أعطيني حديثا واحدا فقط. لا يوجد أبدا. في روح المعاني للإمام الآلوسي الجزء 18 والصفحة 78 إنه لا حد على الصبر والمجنون من إكراه السلطان، ولا على من أولد في دبر أو في فرج صغيرة غير مشتهات أو ميتة أو بهيمة. ممتاز جدا. اسمعني عشان أعلمك شيء في الإسلام مهم جدا. الرواية هذه تمام تقول لا حد. ايه تمام اسمعني بس أرد عليك الآن. الرواية تقول لا حد ولم تقل حلال. لا حد يعني اسمعني، لا حد يعني لا يطبق عليه حد كحد الزنا مثلا أو حد القصاص. لا حد يعني حلال. في كثير من المحرمات في الشريعة محرمات وليس عليها حد. مثال ذلك عقوق الوالدين محرم لكن لا حد عليه. الربا، أكل الربا محرم، والله عز وجل حارب هو ورسوله صلى الله عليه وسلم، حارب من أكل ربا. من يأكل الربا هذا محارب من الله ورسوله في آية صريحة في سورة البقرة. مع ذلك لا حد على آكل الربا، مع ذلك هو مرتكب كبيرة من الكبائر. والعلماء قالوا لا حد لكن يوجد تعزير لمن يرتكب جريمة إتيان البهيمة، والتعزير هي عقوبة شرعية يقررها ولي الأمر قد تصل إلى درجة القتل. اعرف الفرق بين لا حد وبين حلال. أنا تحديتك تعطيني رواية تقول حلال إتيان البهيمة، أنت قلت لا حد. لا حد لا يعني حرام، لا يعني حلال. لا حد لا يعني حلال، وإنما يعني لا يطبق عليه حد منصوص عليه في القرآن أو السنة، ولكن يعزر عقوبة التعزير. فهمت؟ اسمعني أنت مو بإيدك تطلب اللي تريده حلال أو مش حلال. لا حد عليه يعني أنت عادي ما فيش حد عليك ولا حد يعاقبك. لا من قال هذا الكلام؟ في تعزير، في عقوبة تعزير، في عقوبة تعزير. أنا أسمعك، أنا أسألك هل معنى لا حد يعني إذا شيء، أنت مش تقول إنك مسلم سابق؟ طيب جاوبني على هذه النقطة. إذا شيء، هل شرط إذا شيء لا حد عليه يعني هو حرام يعني هو حلال؟ طيب عقوق الوالدين هل يعني اسمعني طيب يعني لا عقوبة حد. اسمع لا عقوبة حد يعني حلال. طيب عقوق الوالدين ليس عليه حد لكن هو حرام ويعاقب في النار. واتيان البهيمة النبي صلى الله عليه وسلم قال ملعون من أتى بهيمة، ملعون مطرود من رحمة الله. ماذا تريد عقوبة أكثر من ذلك؟ وبعدين العلماء قالوا لا يحد لكن يعزر. العلماء قالوا يعزر. ملعون المحلل والمحلل إليه. طيب اللي طلق زوجته بالثلاث ملعون يعمل ايه يعني؟ لازم يجيب له محلل. ما علاقة المحلل؟ لا تخلط الأمور. كلامي واضح، أنا كلامي واضح. هل معنى لا حد عليه يعني حلال فعله؟ لا. عقوبة التعزير. لا في تعزير. كيف العلماء قالوا في تعزير؟ طيب ابن عباس من العلماء. وعلى فكرة ابن عباس هو راوي حديث النبي صلى الله عليه وسلم ملعون من أتى بهيمة. ملعون ما معنى ملعون؟ اسمعني كلمة ملعون، اسمع جاوبني على هذا السؤال. كلمة ملعون تعني محرم أم حلال؟ اسمعني جاوبني على هذه النقطة. أنا لن أتركك حتى تجيبني على هذه النقطة. هل معنى لما النبي صلى الله عليه وسلم يقول ملعون من أتى بهيمة، هل الناس يفهموا من هذا حلال أم حرام؟ لا وعندك أيضا لا حد على
من أكل لا إله إلا الله. قلنا لك لا حد لا يعني أنه حلال. الربا محرم من كبائر المحرمات ولا حد عليه فاعله. أنت عارف ما معنى لا حد ولا لا؟ لا حد لا يعني لا يوجد عقوبة، وإنما لا يوجد عقوبة منصوص عليها في القرآن. في عقوبتين في الشريعة: عقوبة الحد وعقوبة التعزير. يا أستاذ، عقوبة الحد وعقوبة التعزير. عقوبة التعزير موجودة على من يأتي بهيمة. افتح كتب الفقه كلها ستجد هذا. وليس فقط هذا الحديث، عندك عشرات الحديث تتكلم. لا يوجد حديث واحد يقول حلال اتيان البهيمة. أنت لم تأتي. أنت أتيت برواية تقول لا حد. ولا حد لا يعني أنه فعله حلال. هذه طبعا هذه أول نقطة. النقطة الثانية، أنا هذه الكتب ما زلت مصر عليها، الكتب الثلاثة. ما الكتب موجودة والناس شافتها. وين شافتها؟ طيب الآن اسمعني، الآن أنا سأفتح الكاميرا وبين لي صفحة واحدة من هذه الكتب، ما رأيك؟ طيب أنت مشتريها هذه الكتب؟ أنت اشتريت هذه الكتب؟ طيب كيف عرفتها أنت؟ نعم. منين عرفتها أنت هذه الكتب إذا ما اشتريتها؟ منين عرفتها؟ موجودة على الإنترنت. طيب وين موجود على الإنترنت؟ وين موجود على الإنترنت؟ وين أعطيني، قل لي ماذا أكتب الآن حتى أفتح الصفحة هذه. كتاب مثلا ما يج... طيب أسمع، أنا أسألك، أنت قرأت هذا الكتاب؟ ما يجوز وما لا يجوز في نكاح العجوز، أنت قرأته؟ أنا نقلت كل اللي عندي من الكتاب، نقلت على الموقع بالكامل. أنت قرأت كتاب ما يجوز وما لا يجوز في نكاح العجوز؟ هذا الكتاب أنت قرأته؟ وعندي الرابط للمشترى هذا الكتاب. نعم. طيب وأنت اشتريت هذا الرابط؟ أنا ما اشتريت من زمان، أنا أحكي أنا 7. كيف ما اشتريته وأنت الآن قلت لي قرأته؟ أنا 7 سنين في دولة ثانية، في كتب ومكتبة عندي تركتها. طيب أنت اشتريت هذا الكتاب؟ أنت اشتريت هذا الكتاب؟ نعم. أنت اشتريت هذا الكتاب؟ من زمان، من قديم. هذا الكتاب 2014 منشره واشتروه 3000 شخص في يوم واحد. اشتريته من زمان، يعني أنت اشتريته؟ أيوة من زمان. طيب وين الآن؟ ليش مش موجود معك؟ ما هو دولة ثانية أنا وكل شيء ما عندي، كله خذوه. يعني تركته في الدولة الأخرى يعني. أيوة، ما أنا هربت من دولة ثانية على حد الردة. على حد الردة اللي موجود في رسالة بولس إلى العبرانيين: من خالف ناموس موسى فعلى شاهدين أو 3 شهود يموت بدون رأفة. والتفسير أنطونيوس فكري يقول هذه عقوبة تارك الإيمان. تفسير مسيحي يقول هذه عقوبة تارك الإيمان. والقمص الذي توفي قبل فترة، القمص مرقس عزيز، نعم، قال من ترك المسيحية خائن ويقتل. هذا قمص معروف في مصر. اللي يترك مسيحيته ويروح للإسلام بخيانة عظمى، ولا بد من عقابهم. واللي يترك المسيحية ويروح للإسلام، المسيحي اللي ساب المسيحية ودخل الإسلام، هذا الشخص يبقى عمل خيانة عظمى ويقتل. لا يعلم حد الرد. افتح رسالة بولس إلى أهل العبرانيين: من خالف ناموس موسى فعلى شاهدين أو 3 شهود يموت بدون رأفة. موجود في رسالة بولس إلى العبرانيين. هذا لو أصلا فرضا هو الكاتب، ليس هو الكاتب أصلا. أنا أتحدث حد الردة بين الإسلام والمسيحية، ما وراي. ما عندي مشكلة، أنا موافق. تمام، ما عندي مشكلة. أنا أقول لك موافق في مناظرة واحدة نعرض فيها هذا حد الردة هذا. أنا أقول لك الآن وإذا أنت مسجل هذه المكالمة أقول لك وأعلنها. تمام؟ أنا مكالمة مسجلة. نعم، صدق. قول اللي عندك. المكالمة مسجلة صح؟ أيوة. ماذا؟ ما تقدر أنشرها منشرة زين. أنا مش مثل الناس اللي أتصيد يعني. أنا ما تقدر أنشرها منشرة. لا، أنا ما أخاف أصلا من تسجيل أي مكالمة. أنا مو على الخوف. فإحنا شوف نتكلم. أنا أفتخر بكل مكالمة تسجل. أفتخر بكل مكالمة تسجل. أقولها لك من هنا: موافق على مناظرتك في حد الردة بين الإسلام والمسيحية في مناظرة واحدة نعرض فيها الإسلام، الردة في الإسلام والردة في المسيحية، نعرضها. خير الله. اسمعني، أنت تتصل بي تسمعني وأسمعك يعني. إحنا ما بنتصل بي تحاربني وأحاربك وبالطريقة. لا أنا لا أحارب. أنا ما أقول لك علشان أنت متصل بي علشان تفهم الموضوع اللي أقول لك فيها وأنت ما أنا أفهم الموضوع اللي تقول لي.
انا ما عندي مشكله باي موضوع انت تختاره، انت اختار الموضوع اللي يناسبك وانا اعمل مناظره. بس اذا ردت مناظره واحده تكون بها الموضوع لازم يكون موضوع مشترك. موضوع مشترك. ماذا يعني؟ خليني اوضح لك. اوضح لك واعطيك الفرصه واتكلم براحتك وانا اسمعك في الاخير. تفضل. الموضوع المشترك، انت عندما تقول لي مثلا الارهاب بين الاسلام والمسيحيه، احنا نتكلم عن الهين. اله الاسلام ليس هو اله المسيحيه، وانت لا تقبل ان المسيح هو اله الاسلام. فالهين موضوعين مختلفين، لازم يكون مناظرتين. هاي النقطه اللي انا فاهمها. اذا تريد يعني موضوع يكون مشترك، نتكلم على شخصيه واحده بين الكتابين، مثلا صلب المسيح بين القران والكتاب المقدس، نفس المسيح، ما راح نتكلم عن مسيح اخر. عرفت كيف؟ هذه في موضوع واحد انا موافق عليه. صلب المسيح بين الكتابين في موضوع واحد، انت تقول على صلب المسيح من القران ومن الانجيل عباد الله، وانا يجيب من القران ومن الانجيل ادله، ما عندي مشكله. هذا ممكن. بس عندما نتكلم في موضوعين منفصلين عن الهين يصير خلط بالموضوع ولا يستفاد المشاهد يعني. هذه وجهه نظري يعني، انت ما هو رايك؟ ايه، اولا انا اقول لك موافق حتى على موضوع الصلب، هذا موافق عليه، ما عندي اي مشكله، تمام. هذه اول نقطه. النقطه الثانيه، انت كاتب على غلاف صفحتك كاتب مقارنه اديان، تمام. والمقارنه، ما خليني اكمل، دعني اكمل. المقارنه تكون بعرض الشيئين امام المشاهد. تفضل، هذه المسيحيه وهذه الاسلام، هذا نص في المسيحيه وهذا نص في الاسلام، تمام. تفضل شوف يا مشاهد، هذه صفة الله في المسيحية، مش شرط تكون الشخصية مشتركة. ما هو الناس ما هم الناس بيعرفوا مثلا الآن، تمام، بيعرفوا. أنا أريد واحد المشاهد قاعد يشاهد يقول أنا أريد أن أؤمن بأي إله المسيحية ولا إله الإسلام. لما أنا أعرض له أقول له تفضل، هذه صفة الله في المسيحية وهذه صفة الله في الإسلام في نفس المناظرة. لماذا نفصل الموضوع واحد؟ لماذا نفصل المناظرتين؟ أنا مش موافق عليها موضوع المناظرتين. وعلى فكرة، مناظرة صديقك هذا العابر، هذا الذي ناظرته، منفصلتين كنت مضطر فقط حتى لا أدع له مجالا للهرب، وإلا أنا مش موافق على هذه المناظرة. ولو تراجع كل مناظراتي على اليوتيوب كلها مشتركة في موضوع واحد. دعني أكمل. كلها مشتركة في موضوع واحد، ما عنديش حكاية المنفصلتين هذه أبدا. فإذا أنت تحب مناظرة مشتركة في نفس المناظرة في صفة الله في المسيحية، في الإسلام والإسلام، الإرهاب بين الإسلام والمسيحية، الصلب، أي موضوع مشترك في مناظرة واحدة، نعرف فيها هذا ونعرف فيها هذا ونخلص الموضوع وسلام سلام، انتهى الأمر. لكن مناظرتين منفصلتين ونغلق وهكذا، أنا مش موافق. أنا أقول لك إلا أوافق فقط على مناظرة واحدة في نفس المناظرة في نفس الوقت. في نفس الوقت أنا ما عندي مشكلة، بس يكون مثلا ساعة مسيحيات وساعة إسلاميات. لا في نفس الوقت، في نفس هذه الساعة هذه. لأني أنا أحب أن أقارن، وأنت كاتب مقارنة أديان. أنا أريد أن أعرض هذا نص في المسيحية وهذا نص في الإسلام. تفضل يا مشاهد، هذا ما المشكلة في ذلك؟ أستاذ زين، ممكن تسمعني؟ تفضل. المقارنة أوكي، أنا مقارن أديان وأنت أيضا مقارن أديان، ولا عندنا مشكلة، لا أنت تختلف ولا نختلف. المقارنة شخص واحد يقوم بها وليس اثنين النقيض وضده يعني. المقارنة أنا أطلع على الشاشة وأقول يا جماعة القرآن هكذا يقول والكتاب المقدس هكذا يقول، أقدمها للمشاهد. لا بالعكس، في المناظرة يعرض هذا الأمر، مش تحكي وحدك. أنت ما نعطيك الوقت، ليش ما تسمعني؟ ما أنا أسمعك للأخير. لا أنت ما سمعتني للأخير على فكرة، قطعتني كم مرة، بس تفضل. لا أخو، أقول لك ممكن أوقف لك، ما قاطعك، أقول لك ممكن توقف أرد عليك، بس ما قاطعك، نعطيك المختار. هذه اسمها مقارنة. المناظرة شيء آخر. المناظرة احنا نناظر في موضوع واحد مستمر، الإسلام والمسيحية في وقتين منفصلين علشان المشاهد يعرف. هذه اللي أنا أريد أسويها. إذا تريد موضوع واحد مختلط لازم نتكلم على شخصية واحدة بين الكتابين، علشان لا نختلف على الشخصية نفسها يعني، علشان لا تستطيع تطعن بها ولا أنا أستطيع أطعن بها. اسمعني يا أستاذ. اسمعني يا أستاذ، المناظرات العالمية حصلت على نفس طريقتي أنا التي أريدها. يعني مثلا مناظرة الشيخ أحمد ديدات مع مناظرة القس أنيس شروش كانت بعنوان أيهما كلام الله، القرآن الكريم أم الكتاب المقدس. في نفس المناظرة كان أنيس شروش يعرض نص من القرآن ونص من الكتاب المقدس، والشيخ أحمد ديدات كان يعرض نص من القرآن ونص من الكتاب المقدس، والمشاهدين آلاف الذين كانوا يتابعون، والجميع كان موافق على هذه الطريقة. لماذا نفصل المناظرتين؟ لماذا ما دام الموضوع واحد؟ أنا أريد أن أقارن، أريد المشاهد يسمعني في نفس الوقت، يسمعني
وحتى بالمناسبة ممكن خليني دعني أكمل، أنت قلت لي ما قاطعك. تمام. فالمشاهد حتى مرات ممكن ما يكمل المناظرة فيخرج من وجهة نظر واحدة بس. يعني واحد مثلا يشاهد الآن، شاهد أول 15 دقيقة، شاهدني بس أتكلم عن المسيحية، طيب ممكن ما يشاهد الأمور الإسلامية. لكن لو في هذه 15 دقيقة عرضت أمور مسيحية وإسلامية استفاد، تحصل على مقارنة، شاف هذا وشاف هذا. هذه فكرتي أنا. ممكن أتكلم أنا؟ أي على فكرة إذا نريد أن نطيل في هذا الموضوع يعني سنراه يعني موضوعا يعني اتفاقا سيئا حقيقة، لأنني أنا لن أوافق على منفصلتين. أنا موافق على موضوع الصلب، أنا قبلت بس لازم تفهم وجهة نظري. موضوع الصلب موافق عليه، وجهة نظرك فهمتها وأنا مع احترامي لك مش موافق عليها. كثيرة مشتركة، مواضيع كثيرة وليس فقط الصلب. أنا أعطيتك الصلب يعني لسبيل المثال، تختار لك موضوع آخر إذا ما تريد الصلب ما عندي أي مشكلة يعني. مواضيع كثيرة في نفس العنوان. عندما نتكلم عن موضوعين مختلفين أيهما كتاب الله، أنت جبت أيضا مثل يعني على أحمد ديدات وسروش اللي تناظروا يعني مناظرة بالغدير. طيب أتكلم عن إلهين، يعني إلهين ما ينفع بحلقة أو يعني طيب ما رأيك؟ أنا عندي حل. أنت وافقت أن المناظرتين يكون يعني موافق أن تكون في نفس المناظرة بس بشرط أن تكون نفس الشخصيات. تمام. ما رأيك؟ نفس الشخصية. نعم. نفس الشخص اللي نتكلم عليه. ما رأيك في مناظرة الأنبياء بين الكتاب المقدس والقرآن الكريم ونختار نفس الشخصيات محددة مثلا؟ الأنبياء بين الكتاب المقدس وبين القرآن الكريم. طيب ممكن تختار لي أنبياء اللي أنت تعترف بهم أنبياء لكي نقارنهم؟ لا عادي نتفق الآن. أنا أعترف بكل الأنبياء. ما هم الأنبياء الذين تعترف بهم أنت؟ هو موجود بهم الكتاب، أنت في ناس ما تعرفهم يعني. طيب تمام. نختار مثلا الشخصيات المعروفة، مثلا إبراهيم، داود، سليمان. تؤمن به نبي؟ لا مش نبي. طيب داود، إبراهيم، من آخر؟ يعقوب مثلا، أظن تعترف به نبي ولا لا؟ أوكي. لا مو نبي، كاتب. طيب يعني ندخله ولا ما ندخلوش؟ لا ما هو أنا أقول لك بالأنبياء أكتبهم لك، لازم أكتبهم لك وراجع الشواهد علشان أعرف النبي من الكاتب، لأن في أنبياء وفي كتب يختلف يعني، وفي دورين للأنبياء، في نبي وفي طيب يعني. ماذا يعني إلى الآن داود وإبراهيم، موسى مثلا؟ موسى نبي من الأنبياء الكبار. أشعياء نبي. أشعياء مثلا. يشوع ليس نبيا، كاتب. أوكي. لا يشوع نبي، كيف مو نبي؟ ممكن تاخذ طاري النبي، هو برأيي ممكن تاخذ طاري النبي يعني. تمام. يشوع. ماذا تريد شخصية أخرى؟ ما كيفك، أنا ما عندي مشكلة بهذا الموضوع، بس نتكلم على موضوع مثلا. ما عندي مشكلة خلاص. نفس الشخصية نناقشها في نفس الموضوع، ما عندي مشكلة بالمناظرة. تمام. بس شخصية مختلفتين، أنت تطعن وأنا أطعن، ما راح يستفاد المشاهد. خلاص حلينا هذه المشكلة بموضوع الأنبياء هذا. أوكي خلينا بس نكمل. أنت قلت يعني المشاهد ما راح يشوفني أتكلم إسلاميات وراح يخرج ما راح يكمل. قبل المناظرة راح نقول المناظرة كاملة يا جماعة، مسيحية وإسلامية، ساعة مسيحية وساعة إسلامية. إذا تيجي شاهد المناظرة بالكامل عشان تستفيد، فاللي يريد ما يستفيد هو لا يستفيد يعني. هذا كيف طبعا ما نجي برأيك. بس خلاص ننسى هذا الموضوع الأول، ننسى خلاص. الآن نحن تقريبا متفقين على موضوع الأنبياء، تكون مناظرة واحدة في نفس الوقت نقارن هذا نبي كذا وهذا نبي كذا وهكذا. طيب ماذا تريد تقارن بين الأنبياء مثلا؟ نعم. ماذا تريد تقارن بين الأنبياء؟ والله هذا شيء يعرض في المناظرة مش ليس الآن. أنا لا أقول لك أعطيني رؤوس المناظرة، أنا ما أريد أقول لك أعطيني رؤوس المناظرة. نقارن في كل شيء في حياتك. يعني أنت توضح وجهة نظرك، مثلا توضح وجهة نظرك في وجهة نظركم أنتم في الأنبياء، وأنا أوضح وجهة نظرنا مثلا في الأنبياء، وأيهما أقرب للعقل، نقارن بين نصوص القرآن ونصوص الكتاب المقدس. أوكي ما عندي مشكلة، هذا موضوع حلو أنا موافق عليه. خلاص يعني نحدد هذه الشخصيات. حدد هذه الشخصيات، مناظرة واحدة لا توجد أي أي مشكلة. خلاص الشخصيات الخمسة هذه اللي هي داود وموسى، من أخ؟ اسمعهم واحد نكتب اسمعهم. داود وموسى ويشوع، في اثنين ثانيين. وإبراهيم أو محمد، هل من ضمنهم أو لا؟ محمد موجود عندكم صلى الله عليه وسلم؟ ما أنا راح أتكلم على القرآن يعني، أنت تتكلم بس. لا نحن حددنا الشخصيات، أنت قلت شخصيات. أوكي شخصيات، محمد من ضمنهم أو لا؟
ليس من ضمنهم. لماذا؟ لأنه غير موجود عندكم، لا تؤمنوا به. يعني المناظرة راح تكون مسيحية وليست إسلامية؟ لا، إسلامية طبعا. في هذه الشخصيات عندنا نحن إبراهيم وموسى بما أنها عندكم فمحمد أيضا من ضمنهم. يا لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أستاذ أنت قلت الآن، اسمعني اسمعني. لا دعني، لا هكذا تغيير الموضوع. اسمعني أوضح لك. أنت قلت لي الآن مش معقولة هيك بصراحة. الأمور بس أرجوك اسمع نقطة واحدة وأنت بعدين علق براحتك. الأمور اللي عملها داوود هو عملها محمد. أنا أيضا أقول لك تستشكل على داوود أنه عمل في الكتاب المقدس هكذا وهكذا، أنت تعتبر محمد نبي للرسول للإسلام، هو أيضا عمل هكذا وهكذا، وأعطيك الأدلة. اسمعني، نحن اتفقنا أن تكون الشخصيات موجودة في الكتابين. إذا أنت معترف أن النبي صلى الله عليه وسلم موجود في كتابك خلاص دخله. أنت هكذا اخترت من الأول يا أستاذ. أنت من الأول قلت إن نتناظر في موضوع واحد إذا كانت الشخصيتين موجودة في الديانتين، في الكتاب المقدس وموجودة في القرآن. طيب النبي صلى الله عليه وسلم مش موجود عندكم حسب اعتقادكم، مش موجود عندنا، خلاص معناته ما ندخلوش، لأن احنا مش حنتكلم. أنا بماذا أتكلم في هذه المناظرة يا زين؟ لا هذا من خرق للمناظرة، خرق، لأن نحن سنتكلم عن شخصيات موجودة في عند الطرفين. لا هكذا ما ينفعش، هذا اسمه خروج عن الموضوع صراحة. يعني أنت وضعت شرطا وبعدين خالفته. كيف هذه؟ ما وضعت شرطا. لا أنت قلت وأنت مسجل كلامك راجع. ايه راجع، ستجد انك قلت انا موافق تكون مناظرة واحدة لما يكون الشخصيتين موجودة في الاسلام وموجودة في المسيحية. طيب النبي صلى الله عليه وسلم مش موجودة في شخصيته في المسيحية. انا معك حتى الان، معك انا موافق على المناظرة الانبياء بين الكتابين، ما عندي مشكلة، بس انت بما انك تعتبر محمد نبي فانا راح اتطرق للامور اللي عملها محمد. لا انا اؤمن به انه نبي صلى الله عليه وسلم، بس انت لا تؤمن به، ونحن اتفقنا لابد ان احنا الاثنين نؤمن بالانبياء. لا حول ولا قوة إلا بالله يا أستاذ. نحن اتفقنا تكون الشخصيتين عندك وعندي. يعني أنت العربي عندك ضعيف، أنا عارفك أنك مش عربي، بس ليس لهذه الدرجة. ألم تقل أنت من البداية أن نحن موافقين نتناظر إذا كان أنت بلسانك قلت إذا كانت شخصيتين في الكتابين في الديانتين. طيب النبي صلى الله عليه وسلم عندي أنا بس، مش عندك أنت. ما هو الأعمال حبيبي، ما العلاقة بالأعمال؟ نحن اتفقنا نتناظر في الشخصيات الموجودة عندك وعندي. لا تعطل الوقت رجاء، لا تعطل الوقت. هذا شرطك وانت خلفته، مش موافق خلاص مع السلامة. لا أنت خالفت. التسجيل موجود عندك. حبيبي زين اسمعني، إذا أكيد أنزل هذا التسجيل والناس يشوفونه نزل. أنت اشترطت من البداية أن الشخصيات تكون عندك وعندي بالحرف، هكذا قلت ولا ما قلت؟ مو عندك وعندي، نتكلم عن نفس الشخصية، مو عندك وعندي. لا قلت عندي وعندك، وعطيت مثال المسيح، وعطيت مثال صلب المسيح لو موجود، وقلت آتي بنصوص من الإنجيل ومن القرآن. لا تغير كلامك. أم أن الموضوع رأيته صعبا، حاسس أن الموضوع صعب، أم ماذا موضوع الأنبياء لذلك بدأت يعني تغير رأيك؟ ممكن تسمعني؟ إذا لا تعطل وقتي لأني أنا عندي أشغال كثيرة، اختصر الوقت. هذا نحن اتفقنا. لو أنت لا توافق براحتك. لا أنا موافق طبعا، بس أنت غيرت كلامك. بما أنك تعتبر محمد نبي فحطه من ضمن الأنبياء ونتكلم عنه. لا ماشي، مؤمن به، بس أنت مش مؤمن به. ونحن اتفقنا أن تكون المناظرة موجودة عندك وعندي، إن الشخصية هذه تكون موجودة عندك وعندي، هكذا قلت أنت، والتسجيل موجود. يا أستاذ خير الله، هذه الطريقة أنت راح تطعن في الكتاب المقدس وأنا ليس لي مجال إني أتكلم. لا تكلم في الأنبياء، هؤلاء عندي. أشرح لك وأوضح لك. ما هم الأنبياء مش، ما هو القرآن ذكر بس 25 نبي يعني. لا موجودين. طيب 25 نبي، نحن اخترنا 5 أنبياء فقط، وهؤلاء موجودين بكثرة. 5 أنبياء هؤلاء. أوكي. وفي السنة موجودين، وفي شبهات حولهم بالمناسبة. أساعدك في الشبهات يعني؟ اسمعني يا خير الله، القرآن ذكر بس 25 نبي، وأنت تؤمن ب 24,000 نبي. يا لا إله إلا الله يا أستاذ، نحن اخترنا 5 وهم موجودين عندي وموجودين عندك. اخترنا 5 شخصيات في الكتاب المقدس، ونختار محمد في القرآن. لا هذا مخالف لقولك الأول. أنت قلت بالحرف، أنت قلت موافق على المناظرة الواحدة إذا كانت الشخصيتين
موجودة عندك وعندي. وأعطيت مثال بصلب المسيح إنه هو عندك وعندي. الصلب عندك بس المسيح مش عندك وعندك، تؤمن بعيسى، احنا ما نعرف عيسى. لا، عندنا المسيح، عندنا المسيح، لا تحاول تغير، عندنا المسيح. لا، أنا أؤمن بالمسيح. لا عندي، لا، حتى هو عيسى نفسه يسوع مع تحريفات بسيطة. عندك أنت هذا انت هذا رأيك. خلاص نحن ما اخترنا المسيح، خلاص نحن ما اخترنا، نحن اخترنا 5 شخصيات، اخترنا 5 شخصيات عندك وعندي. يعني تناقش اعمالهم، هذا اللي سالتك ما بدي تطرح. لا أنا نناقش أعمالهم بين الكتابين. طيب حكم محمد من ضمنهم. يا ربي ما زلت أقول له يا أستاذ من البداية أنت قلت الشخصية تكون عندي وعندك، ما تعطل وقتي. سبحان الله، النبي صلى الله عليه وسلم عندي بس مش عندك. اوكي، ما هو ما عندك، ما تجي تنتقد اعمال. طيب اسمعني، شوف أنا سأعطيك حلا. الآن أنت اغلق المكالمة وراجع التسجيل كويس، وغدا اتصل بي من جديد ستجد نفسك مخطئا. تمام؟ انا ماني مختصر. لا تمام، بس نصيحة، خذ نصيحة مني، اسمع التسجيل. انا اعي ماذا اقول. طيب جميل، تعي ماذا أقول، انشر تسجيل، انشر تسجيل في قناتك. تمام، وقل لهم أنا قلت ذلك ولا ما قلت ذلك، وشوف ماذا يقولون. إذا بعت لك قدام تنشره ما عندي أي مشكلة، ولا حول طبعا ولا يسر، ما عندي. تمام، انشره وستجد أنك قلت هكذا. طيب أعطي لي أنا سأنشره وستجد نفسك أنك قلت هذا. أيوة أنا قلت هكذا، يعني صلب المسيح راح أطرق للقرآن أنا. لا أنت أعطيت مثال بصلب المسيح وقلت بالحرف إن موافق يكون لما يكون الموضوع واحد عندي وعندك، والشخصية تكون واحدة، هكذا قلت بالحرف، والشخصية تكون واحدة عندي وعندك، هكذا قلت أنت. طيب النبي صلى الله عليه وسلم الشخصية عندنا بس مش عندك. ممكن تسمعني؟ طيب يا ريت تختصر لأن الوقت أنا عندي أصلا متأخر الآن، ويبدو أنك لن توافق أنت. لا أنا هيك ما أوافق، هاي الطريقة ما أوافق. زين خير الله، هاي مناظرة. خلاص تمام مناظرة. أغلق الآن المكالمة وراجع تسجيلك، ستجد نفسك أنك أنت مخطئ. تمام؟ أيوة. وغدا نكمل الاتصال، غدا إن شاء الله نكمل الاتصال. راجع تسجيلك الآن، ممكن تسجيله بعث لك، أنا ما عندي مشكلة. تمام، ابعث لي وأنت شوفه وتأكد، ستجد نفسك مخطئا. بعث لك وأنت نشره وأنت. يلا مع السلامة، ولنا مكالمة أخرى إن شاء الله، نشوف ممكن تكون تراجعت بعد ما سمعت كلامك. تصبح على خير. ولا يهمك، الرب معك. باي باي. طبعا بعد إغلاق المكالمة نحن كنا نتحدث عن موضوع الكتب التي هي كتب التي عرضتها في الحلقة. هي مش كتب أصلا، ليست كتب لا وجود لها. لاحظتم الارتباك عنده، مرة يقول اشتريتها ومرة يقول ما اشتريتها وهكذا، لأن هذه الكتب غير موجودة. وفي البداية قال متوفر على الإنترنت، بعدين قال اشتريها اشتراء وهكذا. هذه الكتب هي عبارة عن أغلفة اخترعها النصارى فقط لا غير. أشكركم على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.